شو الحمان الحمان وما يا خويا البارابليات الدعوة. بابا الصهد الصهد يا وليدي يا وليدي يا وليدي. يا تلا وراكم ملاح واه. يا ترى رانا ندورو هنا في كوالالمبور. استنى نصوتي ليك استنى. ايوه اني جيت عندك. ايه يا ترى راكي عازبه ولا جاية براسك ولا مع من جاية؟ ياه اصدقائي الطيبون، نزهه خفيفة ظريفة في كوالالمبور. ما هنا غير الشنويات والله. وغنينا شوية، غنينا. هاي شعرك. احبابي كيما ولفناكم مع les vidéos نتاعنا، هذا الواد واد شلف. شلف والراي يتلف. كيما ولفناكم مع les vidéos نتاعنا زيدان سغافوره، نهار فيديو شباب يطلع ال moral، ونهار فيديو خوتي يهبط ال moral. على بالي باللي كاع شفتوا les vidéos تاوعي، الكارثة اللي شناها في كوالالمبور، الناس تبات برا وكاين اللي غلط في الناس يقول لهم ارواحوا ارواحوا، ماليزيا مليحة، ماليزيا دايرة، ماليزيا صانعه. المهم حنايا انت واش راك دير؟ اش راك تخدم هنايا؟ هذا الجامع الله يبارك في الشاشة، الجامع. المهم انا خوتي نصحتكم، انسان ما يخسرش دراهمو في الباطل ويخسر ذيك 20 30 يعشي جاي هنايا لكوالالمبور ما يلقى فيها والو. يا اصدقائي الطيبون، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، وانتظرونا في القريب العاجل. يا ودي شنقول لك، الصهد.